السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل متتبعين في كل مكان. الفيديو اليوم غنتكلم فيه على بعض المعلومات المهمة اللي لازم على كل أم تعرفها مباشرة بعد الولادة. فأول معلومة هو أن الطفل لما كيتولد والجسم ديالو مغطى بمادة بيضاء أو ما يسمى بالطلاء الدهني أو بالطلاء الجبني، لأنه كيشبه الجبن، وهو عبارة عن مادة شمعية شفافة كتكون واقية للطفل وكتكون معاه وهو جنين في البطن ديال الأم ديالو، وكتكون تقريبا في الأسبوع 20 من الحمل، وكتكون من الخلايا ديال جلد الطفل ومن الدهون المتراكمة والكوليسترول. فهي كتحمي الجلد ديال الطفل اللي كيبقى فترة طويلة في السائل الأمنيوسي، وكذلك كتحميه من كل الالتهابات. ووقت الولادة هي اللي كتساعد على الدفع ديال الطفل والانزلاق بسهولة عبر قناة الولادة، وكتخليه ما كيتعرضش للجروح والخدوش أثناء هذه العملية. وهذه المادة فهي مهمة أنها تبقى على جلد الطفل مدة معينة بعد الولادة، لأنها هي اللي كتساعد على تنظيم حرارة جسم الطفل وكتخليه دافئ. كذلك كتحافظ على بشرة الطفل، كتخليها رطبة وناعمة وكتحميها من الجفاف، وكتحمي كذلك الطفل من كل الأمراض. بما أن المناعة كتكون عنده ضعيفة، فهذه المادة كتحتوي على مضادات للأكسدة وعلى خصائص للعدوى وللالتهابات. ولكل هذه الفوائد فعلى الأم أنها تطلب من الطبيب أو المولدة على أنها ما تستعجلش باستحمام الطفل ديالها مباشرة بعد الولادة، بل تطلب منها أنها تخلي هذه المادة تمتص بوحدها من طرف جلد الطفل، فهي اللي كتعطي في الأصل ديك الرائحة المميزة ديال الأطفال. فيفضل فقط مسح الطفل من آثار الدم وبقايا السائل. يتم المسح ديالو بقماش ناعم مع تدليك خفيف، ثم يتوضع الطفل مباشرة حتى يلامس الجسم ديالو جسم أمه، حتى يتهيئ بهذه الطريقة للرضاعة الطبيعية، لأن أي رائحة أخرى كرائحة الصابون تقدر تعرقل قدرات الطفل على التعلم، وحاسة الشم هي اللي كتوجه الطفل للرضاعة الطبيعية. ومن الأحسن أن هذه المادة تبقى على جلد الطفل من 2 إلى 3 أيام كأقصى مدة، وما خصهاش تزيد على هذه المدة باش ما يحدثش تهيج لبشرة الطفل بمجرد أنه يلامس بعض المؤثرات الخارجية كالغبار والأتربة، ولا حتى بالاحتكاك بالملابس ديالو. ثاني معلومة هو أنك خاصك تحافظي على الدفء ديال جسم الطفل ديالك ما أمكن، لهذا خاصك تلبسيه القفازات في اليدين ديالو، فهي غتدفيه وغتحميه في نفس الوقت من خربشة الوجه ديالو. وكذلك خاصك تلبسيه الجوارب في الرجلين، لأن هاد الأطراف ما كيوصلهاش الدم فكتبقى باردة. وكذلك غطي ليه الرأس ديالو، لأن 70% من شعور الطفل بالبرودة كتجيه من الرأس. وحافظي على هاد التدفئة لمدة أسبوع على الأقل، حتى ولو كان فصل ديال الصيف. وثالث معلومة وهو الاهتمام الكبير بتنظيف سرة الطفل. وقبل من هذا الشيء خاص يديك هما الأولين يكونوا نظاف قبل ما تمسكي السرة ديالو. خاصك تنظفيها عدة مرات في اليوم، أي كلما غيرتي الحفاض تنظفيها بمحلول يقدر يكتبه لك الطبيب كيترش على السرة. وكذلك تقدري تنظفيها بكحول طبي باستخدام قطنة، وكتنظفي السرة من جميع الاتجاهات، من الفوق ومن التحت، من جميع الاتجاهات. في الحفاض وضعيه تحت من السرة ماشي فوقها، باش ما تلوثيش الجرح ديال الطفل بماء البول. وحاولي انك تكون هذه المنطقة ديال السرة والمنطقة اللي حولها تكون دائما جافة. ومن الأحسن
ما تعرضيش الطفل للتهوية أو تركي هاد المنطقة مكشوفة، فلبسيه دائما ملابس قطنية في هاد الفترة بالذات باش تفادي كل الميكروبات. فخصك تعرفي أن تنظيف السرة والعلاج ديالها ما كيألمش الطفل، ولكن البكاء ديالو كيكون فقط لأنه كيحس بالبرودة ديال الكحول الطبي على الجسم ديالو. ما عمرك ما تشدي السرة وتحاولي تنزعيها من المكان ديالها، فما تقلقيش، فهي غادي تسقط بوحدها. كيبقى ذلك يعتمد على اختلاف بين الأطفال، فيقدر يكون الوقت ديال السقوط ديالها ما بين 7 أيام إلى 21 يوم غالبا، إلا إذا كانت هناك أمراض كتأخر هذه المدة. وخصك تستمري بالتنظيف 3 أيام أخرى من بعد ما تسقط السرة. رابع معلومة كتخص تغيير الحفاض. فلما تبغي تغيري الحفاض للطفل ديالك، غسلي دائما المنطقة ونشفيها، ووضعي كريم مرطب خاص بالالتهابات باش ما يتصابش لك الطفل ديالك بالالتهابات منذ الأيام الأولى. خامس معلومة أنك تعودي الطفل ديالك على التقميط، أي القماط أي القماط، فهو كيحافظ على دفء جسم المولود في الأيام القليلة بعد الولادة. عوديه عليه حتى تخدم عملية تنظيم حرارة الجسم طبيعيا. فالقماط مفيد لأنه كيساعد على هدوء الطفل وكيخليه يستغرق في النوم العميق، وكيحسوا بأنه كيعيش في واحد البيئة صغيرة ودافية بحال البيئة اللي كان فيها في الرحم ديال الأم ديالو. وبما أن الطفل مازال ما عندوش هذاك التوازن بين الجسم وبين اليدين، فأي حركة كيقوم بها بيدين ديالو إلا وكتخوفه بحال شي إنسان جاي وباغي يضربه. لهذا فالقماط كيحميه من هذا الخوف. ولكن إلا استعملتي القماط فاستعمليه بحيطة وحذر، ما تشديش عليه أي ما تزيريش عليه كتير، خصوصا في المنطقة ديال الحوض والرجلين والساقين، فيقدر يأثر عليه ويأثر على بعض الغضاريف ديال الركبة والأوراق، وبالتالي الطفل كيتصاب بخلع الورك، أي أن الورك يخرج من البلاصة ديالو. وخاصك تتوقفي عن تقميط الطفل لما تشاهدي أن حركة الطفل ديالك صبحت كثيرة وصبحت عنده الرغبة في أنه يتقلب على البطن ديالو وعلى الظهر ديالو. هذا كيكون في نهاية الشهر الثاني أو بداية الشهر الثالث على حسب الأطفال. لما تستعملي القماط خاص الطفل ديالك ينام على الظهر ديالو ماشي على البطن باش تفادي الاختناق. وهنا غنضيف واحد المعلومة بسيطة بالنسبة لنوم الطفل. فإذا كان كينام بالجانب ديالك فردي البال أنه تقدر تجيك واحد الغفوة النوم فتنامي عليه، أو أنه يسقط من فوق الفراش، فدائما أحيطيه بالوسائد. أما إذا كان كينام في السرير ديالو فحرصي على أن السرير يكون فارغ من كل الوسائد ومن كل الألعاب الخاصة بالأطفال، خصوصا هذه الدببة أي النونوس. وآخر معلومة هي خاصة باستحمام الطفل، اللي هو مهم ليه لأنه كيعطيه الاسترخاء، ولكن في البداية ما خصوش يكون يوميا باش الطفل يحافظ على الرطوبة ديال الجسم ديالو وعلى الدفء ديالو. فغسلي ليه مرة أو مرتين في الأسبوع بصابون وشامبو خاص بالأطفال. فالطفل ما كيتعرقش في هذا السن، وبالتالي كيحافظ على الرائحة الطيبة ديالو. فقط مسحي ليه وجهه وعنقه خاصة إذا كان كيتقيأ. وخص الاستحمام ديالو ما يستغرقش أكثر من 10 دقائق، ويكون الماء دافئ وليس ساخن. إذا كان الجو بارد فعليك فقط الاكتفاء بمسح أطرافه عن طريق قماش مبلل مع قليل من الصابون. ولا تنسي مسح الأذنين برفق يوميا من الخارج
ومن الداخل. وقبل ما ننهي الفيديو بغيت نقول أن هاد الخطوات اللي غتاخدي مع الطفل ديالك خاصها تكون ممزوجة بالحب الكبير، وأنك تتكلمي مع الطفل ديالك وتخبريه كل خطوة كتقومي بها، فهو كيحس بيك. هذا غيجعل الرابط بيناتكم يكون أقوى. نتمنى أن هذه المعلومات تقدم لك أشياء مفيدة تنفعك مع طفلك في الأسابيع الأولى من حياته. إذن إلى هذا الحد أقول لكم مع السلامة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.